اي انت. احجي وياك مو غيرك، بيدك قلبي دمرته. اي انت تغشم نفسك وراجع تحجي بشي خلص وقته. اي انت سؤالك عني شي مرفوض، لا تسأل على العفته. شقد اكره هذا التمثيل، بالنازل خلاك تصير ما لايق لك هذا الدور، لا تتعب نفسك وتحير. شقد اكره هذا التمثيل، بالنازل خلاك تصير ما لايق لك هذا الدور، لا تتعب نفسك.